السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحصة ديال اليوم ديال الميكرو ايكونومي، دونك غنكملو فيها لي زيكزيرسيس. دونك ديجا خدمنا لي زيكزيرسيس في هاد السيري ديال الميكرو ايكونومي ديالي اللي كنت ديجا درتها لكم في الجروب. دونك وصلنا في ليكزيرسيس، دابا غندخلو لي زيكزيرسيس ديال لي كو اي لوفر، باش ابقى ان شاء الله نكملو لي كو لوفر نمشيو ليكزيرسيس ديال لي مارشي. دونك غنبداو بلي كو اي لوفر. دونك اول حاجه غنبداو به هو اكزيرسيس نيميرو 14. pour l'exercice numéro 14 donc عندنا une entreprise fabrique des machines et ses portes un coût fixe s'élève à 140. ردوا البال، راه الكو فيكس كيساوي 140. هادي ردوا ليها البال، الكو فيكس كيساوي 140. الكو فيكس راه كيبقى فيكس. سي كو فاريابل توتو pour la production évoluer de la manière suivante. donc عطاونا طابلو ها هو. donc on sait que le coût fixe كيساوي 140. ها هو الطابلو، ولكن عطاونا كو فاريابل توتال، راه بحال كو فاريابل بحال كو فاريابل توتال. هذا راه كيتسمى كو فيكس ولا كو فيكس توتال، بحال هذا كيساوي 140. السؤال الاول كالكيلي لو كو توتال، لو كو مويان، لو كو فاريابل مويان اي لو كو مارجينال، ونزيدو حتى لو كو فيكس مويان حتى هو نزيدو. دونك غنديرو الطابلو نحسبوهم. Donc question numéro 1, هذا exercice 14. donc on a la quantité, le coût fixe total ou le coût fixe, coût variable ou le coût variable total, le coût total, le coût moyen, le coût variable moyen, le coût fixe moyen et enfin le coût marginal. donc on dit les quantités 0 1 3 4 5 6 et 7. donc le coût fixe قلنا كيبقى فيكس 140 حيت هو indépendant de la quantité produite. le coût total 0 100 160 195 260 ديزولي نقصت رقم جوج نقصتها 1 3 نسيت ما درت جوج. هادي جوج ثلاثة 4 5 6 et 7. donc coût fixe 140 140 140 140
140 140. دوك الكوفاريابل زيرو كنكتبو هاد القيم 100 160 195 260 360 510 714. دونك الكوتوطال، العلاقة ديال الكوتوطال كيساوي الكو فاريابل زائد الكو فيكس. هكا كتحسب الكوتوطال، يعني غنديرو لا صوم، يعني 140 زائد 0 هي 140. 140 زائد 100 240. 140 زائد 160 300. 140 زائد 195 335. 140 زائد 260 هي 400. 140 زائد 360 دونك هي 500. هادي 140 الكوفيكس. 140 زائد 510 هي 650. و 140 زائد 714 854. دونك هذا هو الكو توتال. هكا كيتحسب الكوفيكس زائد الكو توتال. الكو مويان قلنا هو لو كو توتال تنقسمو على لا كونتيتي. دونك غناخدو الكو توتال هذا نقسمو على كونتيتي. 140 على صفر غيان كنديرو الشرطة. 240 على واحد ديما الكو توتال نقسمو على كونتيتي 240. 300 مقسوم على جوج 150. 335 مقسوم على 3 335 مقسوم على 3 111.66. 400 مقسوم على 4 هي 100. 50 مقسوم على 5 هي 100. 650 مقسوم على 6 103.33. و 854 مقسوم على 7 كتعطينا 122. الكو فاريابل مويان. لو كو فاريابل مويان هو لو كو فاريابل نقسمو على لا كونتيتي. هذا كو فاريابل نقسمو صفر على صفر غير 100 مقسوم على واحد 100. 160 مقسوم على جوج 80. 195 على 3 65. 260 مقسوم على 4 290 مقسوم على 4 65. عاودو جوج مرات. 360 مقسوم على 5 72. 510 مقسوم على 6 85. et enfin 714 مقسوم على 7 102. le coût fixe moyen. le coût fixe moyen هو الكو فيكس مقسوم على لا كونتيتي. ولا كاين طريقه اخرى باش كيتحسب، هي ان الكو فيكس مويان هذه الطريقه كو فيكس والكو فيكس ولا هو الكو مويان ناقص الكو فاريابل مويان. هذه طريقه اخرى اللي بغيتو تشدو الكو فيكس وتبقى تقسمو على لا كونتيتي، ولا بغيتو ديروا الفرق الكو مويان ناقص الكو فاريابل مويان. خدمو حنا بهذه 240 ناقص 100 140. 150 ناقص 80 70. 111.66 ناقص 65 46.66. 100 ناقص 65 يعني
35. 100 ناقص 72 هي 28. 108.33 ناقص 85 عطاتنا 23.33. enfin 122 ناقص 102 هي 20. هكا كتسال. بقى لنا الكو مارجينال. الكو مارجينال هو الفرق ديال الكو توتال، يعني نجبدو الكو توتال لا فارياسيون ديال الكو توتال على لا فارياسيون ديال الكونتيتي، يعني هاد الكونتيتي بلا ما نخدمو بها نديرو غير لا فارياسيون ديال الكو توتال. 140 ناقص هادي غيان، دونك 240 ناقص 140 هي 100. شوفوا 240 ناقص 140 هي 100. 300 ناقص 240 60. 335 ناقص 335. 400 ناقص 335 65. 500 ناقص 400 100. 650 ناقص 500 150. و 854 ناقص 650 هي 204. دونك هكا كنديرو باش نحسبو هاد لي فالور. دابا حسبنا فهم. دابا نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني combien de machines de fabrication vendra le fabricant si le prix du marché égale 150. donc قال لك إلا كان البري دو مارشي كيساوي 50 شحال من لا كونتيتي. دونك لو كونديسيون دو ماكسيميزي لو بروفي راه خاص الكو مارجينال كيساوي البري، يعني الكو مارجينال خاصو يساوي 150. شنو غنديرو؟ غنمشيو للكو مارجينال، هذا هو غنشوفو لي فالور الكو مارجينال إن حالة كيساوي الكو مارجينال 150. ديك لا كونتيتي اللي كتعطينا ان الكو مارجينال كيساوي 150، ها هو الكو مارجينال كيساوي 150. تلاحظوا يعني ان لا كونتيتي اللي كي ماكسيميز لو بروفي هي هاد 6 هادي هي. دونك لا كونتيتي كتساوي 6. دونك كنمشيو الكو مارجينال اللي كيساوي لنا البري 150 ونرجعوا لهادي. دونك هذا هو الجواب الصحيح. سؤال 3 calculer le profit. Combien s'élève son bénéfice ou sa perte. نعرفو ان لو بروفي كيساوي لو غوسيت توتال موان لو كو توتال، يعني ان لو بروفي لو غوسيت توتال هو البري في لا كونتيتي ديكيليبر اللي عطاونا جبدنا ناقص لو كو توتال، ولكن الكو توتال ديال اش؟ ديال هاد لا كونتيتي اللي جبدنا. دونك البروفي هو اش؟ البري 150 نضربو في لا كونتيتي 6 ناقص لو كو توتال ديال 6، حيت الكو توتال ديال 6 ها هو، هي 6 الكو توتال ديالها 650. كتلاحظوا ها 6 ها الكو توتال ديال 6 150. دونك لو بروفي نحسبوه. دونك 150 في 6 ناقص 650 عاد خرجنا البروفي كيساوي 250، يعني بينيفيس. دونك هكا كنديرو باش نجاوبو على هاد السؤال، هاد ليكزارسيس الاول. نمشيو دابا ليكزارسيس رقم 15. نخدمو ليكزارسيس نيميرو 15. بوغ ليكزارسيس نيميرو 15 عندنا لوكا نفس الاسئله، ولكن بوغ لوكا دين فونكسيون دو برودكسيون 15. دونك عطاونا واحد الفونكسيون دو كو توتال، ها هي. السؤال الاول calculer le coût variable, le coût fixe, le coût moyen, le coût variable moyen, le coût fixe moyen et le coût marginal. دونك حنا كنعرفو بان الكو توتال هذا راه كو توتال ماشي كونتيتي، كو توتال غير غلط. كو توتال كيساوي 3 كي او كاري بليس جوج كي زائد واحد، ياك. هاد لابارتي ديما هاد العدد الصحيح الطبيعي كيتسمى كو فيكس. دونك الكو فيكس هو واحد، ديما داك الرقم اللي ما مضروبش كي ما مضروبش كونتيتي هو الكو فيكس. دونك كنعرفو ان الكو توتال هو الكو فاريابل زائد الكو فيكس. الا كان هذا هو كو فاريابل يعني هادشي اللي بقى، كان هذا هو كو فيكس يعني هادشي اللي بقى هنا راه هو الكو فاريابل. دونك
لو كو فاريابل كيساوي 3 كي او كاري زائد 2 كي. لو كو موين، لو كو موين هو الكو توتال مقسوم على لا كونتيتي. يعني غنشدو هاد الكو توتال هذا نقسمو على كونتي، كل واحد من هادوك نقسمو على كيلو، على كي. 3 كي أس 2 على كي هي 3 كي، هادي واحد كي تختزل مع كي. 2 كي على كي غتبقى لينا 2. 1 على كي هادي كتبقى هكا 1 على كي. دونك هذا هو الكو موين. لو كو فيكس موين، لو كو فيكس موين هو لو كو فيكس على لا كونتيتي. دونك الكو فيكس هو 1 كنقسمو على لا كونتيتي تو سامبلومون. الكو فاريابل موين هو لو كو فاريابل كنقسمو على لا كونتيتي. ها هو الكو فاريابل هو هذا، يعني كل واحد من هادو نقسمو على كي. 3 كي أس 2 على كي هي 3 كي. 2 كي على كي هي 2. فهم؟ بقى لينا لو كو مارجينال. لو كو مارجينال هو الديريفي ديال الكو توتال. غنشدو هذا نشتقوه ولكن بارابور كي. اشتقاق ديال 3 كي أس 2 2 3 6 كي زائد اشتقاق ديال 2 كي، كي واحد تبقى ليا 2 واشتقاق ديال 1 0. دونك هذا هو الكو مارجينال. دابا جاوبنا على السؤال الأول. نمشيو للدوزيام كيستيون. Déterminer le seuil de fermeture et le seuil de rentabilité. Donc, نبداو نحدو السوي دو fermeture و السوي دو rentabilité. D'accord? Donc, نبداو السوي دو fermeture. باش نحدو السوي دو fermeture ديما كنشدو الكو فاريابل موين الاشتقاق ديالو كيساوي 0. ها هو الكو فاريابل موين هو هذا 3 كي زائد 2. يعني غنشدو 3 كي زائد 2 غنشتقوها اشتقاق كيساوي 0. يعني اشتقاق هذا 3 كي 3 وهذا 0، يعني 3 كتساوي 0. هذه signifie quoi? Signifie que la quantité de seuil de fermeture كتساوي 0. ديما يخرج لكم بحال هكا كتساوي 0. داكوغ؟ دونك يعني راه باقي نحسب السوي دو فيرميتير. دونك السوي دو فيرميتير شنو كتساوي؟ هي الكو فاريابل موين ديال هاد 0. كنمشي للكو فاريابل موين كنعوض هاد لا كونتيتي بزيرو حيت لقينا هنا هي كتساوي لو كو فاريابل موين ديال 0 وكنعوضو هنا بزيرو، يعني 3 بزيرو زائد 2. دونك سوي دو فيرميتير كتساوي 2. هذا بري، هذا بري دو سوي دو فيرميتير. دونك لا كونتي دو سوي دو فيرميتير 0 و البري دو سوي دو فيرميتير هو 2. نمشيو دابا السوي دو رونتابيليتي نفس الطريقة غنخدمو، ولكن بور السوي دو رونتابيليتي كنخدمو بلو كو موين إيكال 0. نفس الطريقة غير كنخدمو بالكو موين. كو موين هو هذا، يعني غناخدو 3 كي زائد 2 زائد 1 على كي الاشتقاق ديالو إيكال 0. نشتقو اشتقاق ديال 3 كي هو 3، اشتقاق ديال 2 0، واشتقاق 1 على كي هي ناقص 1 على كي أو كاري. دونك كيساوي 0. نديرو خصنا نجبدو كي، يعني أن 1 على كي أو كاري كيساوي 3، يعني أن كي أو كاري كيساوي 1 على 3. حنا بغينا كي، دونك يعني أن لا كونتيتي دو سوي دو رونتابيليتي غنديرو باش نحيدوها نديرو الجذر هي 1 على جذر 3، حيت راه جذر 1 هي 1. دونك هادي هي لا كونتيتي. باش نجبدو
سو دو رونتابيليتي البري هو الكم مويان ديال واحد على جذر 3. يعني غنمشيو للكم مويان هذا اللي عندنا الكم مويان نعوضو هاد لا كونتيتي بواحد على جذر 3. يعني هي 3 في واحد على جذر 3 زائد جوج زائد واحد على جذر 3. دونك هذه هي 3 على جذر 3 هذه هي جذر 3. ونحسبو السيدو رونتابيليتي حسابنا نحسبوها بكاليكاتريس. هتساوي 5.46. حسبنا السودو فورميتير وحسبنا السودو رونتابيليتي. نمشيو دابا الكيسيون نيميرو 3. Déterminer la fonction de l'offre individuelle. حدو la fonction de l'offre individuelle. سؤال رقم 3. دونك باش نبداو لا فونكسيون دو لوفر انديفيديال ديما كنشدو البري كيساوي الكو مارجينال. يعني البري كيساوي لنا داكشي اللي خرجنا في الكو مارجينال. الكو مارجينال خرجنا فيها هي 6 كي زائد 2. دونك يعني حنا بغينا ديما لوفر خاصنا نجبدو كي بدلالة بي. يعني هاد جوج غتمشي عند بي يعني 6 كيو تساوي بي ناقص جوج. يعني أنا لا كونتيتي غنقسمو على 6. دونك كل واحد كنقسمو على 6 هي 1 على 6 بي جوج على 6 هي 1 على 3. دونك هادي هي لا فونكسيون دوفر ولكن انديفيديال. لا فونكسيون دوفر انديفيديال. شوفوا السؤال رقم 4. Si le marché est composé de 20 firmes, le marché متكون من 20 entreprises. Quelle est la fonction de l'offre globale? Donc, la fonction de l'offre globale كتساوي la fonction d'offre individuelle fois n و n هو le nombre des entreprises. donc يعني 1 على 6 بي ناقص 1 على 3 غنضربوها في النومبر دي زونتربريز اللي هو 20. يعني لا فونكسيون دوفر جلوبال دونك هي 20 على 6 ناقص 20 على بي ناقص 20 على 3. المهم نقدرو هنا نختازلو نخلوها هكا نيت. دونك هادي هي لا فونكسيون دو لوفر جلوبال. دونك هكا كنديرو باش نقدرو نجاوبو على هاد لي كيستيون هادو. Donc, on s'arrête ici pour aujourd'hui. Donc, بالنسبة لهاد l'exercice 16 و l'exercice 17 وحتى les exercices اللي بقاو ندير لكم على شكل فيديو ونلوحو لكم باش ان شاء الله ابارتيغ من لا سيمين بروشين لا سيونس ديال المغرب ان شاء الله نخدمو دي زيكزامان. دونك ان شاء الله نلوحو لكم دي زيكزامان ونخدمو. انا جو بريفير ان يكونوا دي زيكزامان كي سي ان. دونك غنلوح لكم دي زيكزامان ان شاء الله ونخدموهم ابارتيغ من لا سيمين بروشين ان شاء الله. دونك هذا الشيء اللي بقى راه نلوح لكم الكوريكسيون ديالو على شكل فيديو باش تخدموه ان شاء الله. دونك الى اللقاء في لا سيونس بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.